نايم بالشارع. ليش؟ حاضر. انا مقدم على الرعاية بقالي سنتين، كل ما راجع يقولوا لي على الوجبات الجاية، مش عارف ايه. ليش حضرتك من مصر؟ انا مصري واخد جنسية عراقيه. Okay. ظهري بيأثر على رجلي، مش قادر، وباخد علاج كل شهر من العضلة اليسرى بالقلب. طيب وين عائلتك؟ ها؟ عائلتك وين؟ عائلتي سايبها. ليش؟ ظروف. اولاد عندك؟ اتمرضت وعندي ولد وبنيه كبروا واتجوزوا. انا يتواصلون وياك عمو؟ لا والله يا عم. صار ايش قد ما متواصل وياهم؟ صار لي سنين. يدرون بيك انت هنا عمو؟ يدروا ايه، بقالي 45 سنة بالعراق. زين عمو، هنا ولدك ما تدري بيهم شو يشتغلون، وين عايشين؟ ادري بيهم، ابني بالحشد، وبنتي تخرجت وقعدت، تزوجت وقعدت.